كان أشهر سفاح في تاريخ الصعيد كله. كان دموي بمعنى الكلمة، يعني لو أنت مستغني عن عمرك تعالى في طريقه. قتل ونهب وجمع فلوس وثروة ملهاش عدد، بس للأسف ما قدرش يتهنى بيها لأن عاش سنين عمره في أحضان الجبل. اتعمل على قصته أفلام للسينما المصرية، فتعالوا معايا نتعرف على قصة أشهر سفاح في تاريخ الصعيد كله. وعلى فكرة السفاح بيقولك لو ما عملتش اللايك على الفيديو ده أو اشتركت في قناتي خاف على نفسك من خط الصعيد. في قرية درينكا بمحافظة أسيوط سنة 1907، واتقتل سنة 1947، وكان عمره في الوقت ده 40 سنة، واسمه محمد محمود منصور الخت. واتطورت بعد كده لكلمة الخط، وكان ليه 3 اخوات أكبر منه، هم رمضان والرويحي وعبد الحكم، وأصغرهم هو توفيق. وفي البداية عاوزين نعرف إن خط الصعيد ما كانش شخص مجرم من صغره، ولكن اللي حصل له هو اللي خلاه يقوم بالجرائم ديت. وكانت اوصاف شكله وشه اشقر وشعره اصفر وليه عينين بلون البحر، فكان اللي يشوفه ما يفتكرش انه من ولاد الصعيد ابا عن جد. اما شخصيته كان متميز بالذكاء، واللي كان بيخليه يتعامل مع كل الامور بحكمه، وده كان سبب في فشل الشرطه انها تقدر تقبض عليه بشكل سريع، لانه كان سريع البديهه وكان بيتصرف كانه ذئب في الصحراء، محدش يقدر انه يتبع خطواته، وكان كل اللي حواليه بيخافوا يتكلموا معاه لما يكون مزاجه مش مظبوط، لانه كان عصبي وعصبيته ممكن تخليه يقتل حتى اقرب الناس ليه. وهي ديت الصفات اللي كانت في خط الصعيد. عشان كده في الحلقه ديت هنقول كل حاجه عن خط الصعيد وايه اللي عمله الراجل ده عشان يتقال عليه انه خط الصعيد اشهر سفاح في تاريخ صعيد مصر. وكانت العاده في الصعيد ان اللي بيقتل شخص من اي عيله بتيجي العيله التانيه وتاخد الطار منه من اي حد من عيله القاتل. وبتبدا الحكايه لما جه حظ محمد منصور مع شيخ الغفر لما كان بيرعى الغنم في ارض شيخ الغفر، فزعق شيخ الغفر لمحمد منصور وضربه بالقلم، فقرر الخط انه ياخد حقه ويقتل ابن شيخ الغفر نفسه، فقتله. وقرر شيخ الغفر انه ينتقم وقتل عم الخط اللي هو كبير العيله. وطبعا قتل كبير العيله في الصعيد حاجه مصيبه كبيره، فقرر محمد منصور انه يقتل كذا واحد من عيلة شيخ الغفر، وبدأ يقتل وقتل 9 افراد من عيلة شيخ الغفر. وبدأت الشرطة تطارد الخط، وده خلاه ياخد اخواته ويهرب لجبل الشيخ بخيت، والجبل ده اللي كان بيستقبل اغلب المطاريد، وهم الناس اللي بيهربوا من رجالة الشرطة بعد ما يتم صدور الحكم عليهم والقبض عليهم. وهنا كانت بداية اسطورة الخط لما قام بتكوين عصابة من المطاريد وكان هو رئيسهم. اما عن الجرائم اللي كان بيقوم بيها خط الصعيد فكانت السرقة وفرض الإتاوة على كل اصحاب الاراضي عشان يحميهم، واللي ما كانش بيوافق كان بتتاخد منه ارضه غصب عنه. كمان كان بيهجم على البيوت بالليل عشان يستولي على كل اللي فيها، وده كان بيدخل الرعب والخوف في نفوس الناس كلها. وكان بيقوم بكل الجرائم ديت في عز النهار، ومش بيفكر ايه اللي هيحصل من الشرطة، لانه عارف انهم مش هيقدروا يمسكوه لان عنده عصابته من المطاريد واللي كانت بتحمي ظهره في الجرائم اللي كان بيقوم بيها، وده اللي بيقويه على ظلم الناس من غير تهاون او رحمة. مش كده وبس، ولكن كان عنده القتل ده حاجة عادي، ومش بيبص لأي أسرة بتتشرد عشان قتل العائل الوحيد ليها، ومش بيهم حزن الأم على ابنها، وعلى قد ما يهمه إن يكون ليه صيته وعرشه اللي مش هيتهز بين أهل الصعيد. وفي يوم عرف الخط من جواسيسه اللي كان زارعهم في القرية إن شيخ الغفر لسه حاطه في دماغه، وراح اتفق مع واحد من العرب من أبنوب في أسيوط عشان يقتل الخط. وعرف الخط اليوم اللي القاتل هيجي فيه، فنزل من الجبل وقطع الطريق ما بين درينكا وأبنوب عشان يقتل العرباوي اللي جاي يقتله. وفعلا وصلت العربية ووقفها وقتل العرباوي
وخلى السواق يمشي عشان طبعا يحكي اللي حصل ويبين ان الخط بيقضي على اي حد. وديت كانت اشهر جريمة ثبتت اسم الخط عشان قتل واحد من العرب. تعالوا بقى نشوف الجريمة الاشهر لما وقف قطر جاي من اسوان ودخل على الاعيان اللي كانوا راكبين القطر وسرق كل اللي معاهم. والعساكر الانجليزي اللي كانوا راكبين القطر رفضوا السرقة فراح دبحهم. وهنا بدأت انجلترا تركز مع الخط وتطلب من الحكومة المصرية القبض عليه. وفعلا الحكومة سمعت لانجلترا وتكونت مجموعة من الضباط الانجليز والمصريين عشان يحاصروه في الجبل هو ورجالته. ولكن من حسن حظه الحرب العالمية الثانية تقوم وتتلخبط كل الحسابات وتتأجل العملية للقبض عليه. ونيجي بقى للشخص التاني واسمه عواد صالح، وده ما كانش يقل اجرامه عن الخط. وعواد كان سابق الخط في الاجرام وكان عايش في الجبل قبل الخط ب5 سنين. وعواد كان دارس في الازهر في القاهره ولكنه فشل ورجع لقريته بني سميع باسيوط. وحصل خلاف مالي بينه وبين 5 من عيلتهم وقتلهم وهرب للجبل. ولكن عواد كان عنده شويه من العلم غير الخط فكان بيقدر يخطط لجريمته. وبدات رجاله عواد يسيبوه ويروحوا لعصابه الخط لان عواد كان بخيل وبياخد الغنائم كلها لنفسه. وبدات الحرب العالميه الثانيه وكان في جزء منها على ارض مصر في منطقه العلمين. وبدات تكتر العصابات في الوقت ده. وبدا عواد ينضم للخط وعملوا تحالف. وطلب عواد من الخط ان يتجوز اخت واحد من رجالته عشان يثبت ولاءه للخط. وده كان خبر صادم للشرطه والاعيان. ولكن الشرطه كانت عارفه ان الخط كان شخص متهور وكانت مشاعره بتتحكم فيه وده اللي هيوقعه في مره من المرات. ولكن الاعيان كانت عندهم مصيبه لان اللي كان بيحب يتحامى مع عواد كان بيروح للخط واللي كان بيحب يتحامي من الخط بيروح لعواد. وكده بقت العصابتين ايد واحده. ومع مرور الايام مات اخوات الخط ال4 بسبب مداهمه الشرطه للاوكار بتاعتهم. ولكن بدأ يعوضهم ب3 رجاله اهم واخطر منهم. اولهم كان عواد العقل المدبر للخط واللي كان فارض سيطرته على عصابته. وتانيهم كان احمد جابر وهو دراع الخط اليمين واللي كان مسؤول عن كل العمليات اللي بتتم. وتالتهم واخرهم ابو الصالحين او زي ما كانوا بيقولوا عليه الكلب الامين، وكان جاسوس للخط جوه المديريه وبيقدر ينقل له كل تحركاتهم. فكان الخط بيبقى عنده علم قبل ما يتحركوا ناحيته وده اللي كان بيخليه يهرب منهم في كل مره. وتفوت سنين وسنين ونفوذ الخط ورجالته بتزيد. وبدأ خط الصعيد يستهزأ بالشرطة اللي كانت مش قادرة تتمكن من انها تقبض عليه. واتحكى ان هناك قصة حصلت فعلا اكدت ان خط الصعيد ما كانش بيخاف انه يحتك بالحكومة. والقصة بتقول انه في يوم من الايام راح مأمور المركز للسينما عشان يتفرج على فيلم بيتعرض هناك. فقعد جنب المأمور شخص عنده كبرياء وشموخ خلى مأمور الشرطة ما يشكش في امر الخط خالص. وقام الشخص ده وقدم للمأمور سيجارة وولعها له وخلص الفيلم وراح كل واحد فيهم لبيته. وفي اليوم التاني اللي بعده اتبعت جواب للمأمور بيقول له فيه ان اللي كان قاعد جنبك في السينما هو الخط نفسه. وده معناه انه مش خايف ويقدر يتحرك في كل مكان. سنة 1946 وفي حفلة الاحتفال بعيد ميلاد الملك فاروق واللي كان تم وقتها عمره 27 سنة سلم عليه الشاعر الكبير عزيز أباظة باشا. وكان وقتها هو اللي بيدير مديرية أمن أسيوط. وقتها قال الملك عبارة للشاعر قول لي يا عزيز باشا هو الحظ بنقطة فوق الخاء ولا نقطة فوق الطاء؟ يعني معناه ان الحظ ملازم للخط عشان ما كانش اتقبض عليه لحد وقتها. والكلام ده خلى الشاعر عزيز باشا يفكر في الكلام بغيظ وفكر في خطة ازاي يقضي على الخط. وبدأ يفكر في الخطة المحكمة. وفي سنة 1947 وصلت الأمور لآخرها وبدأت الحكومة تاخد قرار إنها تقضي على الخط. وديت كانت بداية النهاية لدرجة إن فرق الجيش اللي كانت بتعسكر في منطقة منجبات اللي بتعسكر قريب من أسيوط خدت أوامرها بمدافعها وقواتها وطياراتها إنها تساعد في إنهم يقضوا على الخط. واتشكلت فرقة من الشرطة اتسمت بفرقة المطاردة. والفرقة ديت كانت حوالي 60 فرد من أشرس أفراد الشرطة وأقواهم. ومهمتهم الوحيدة هي كانت قتل الخط. وبكده بقى الخط متحاصر ما بين قوات الجيش من ناحية وفرقة المطاردة من ناحية تانية. ولكن رغم المداهمات اللي عملتها فرقة المداهمة لمدة سنة كاملة
ولكنهم ما قدروش يلاقوا الخط. ولكن مع كل المداهمات ديت قدروا يقتلوا عدد كبير جدا من عصابة الخط، ووصل العدد اللي قتلوهم حوالي 200 شخص. وبدأ أهل أسيوط تقول عليهم فرقة الموت. ولكن برضو فرقة المطاردة محققتش الهدف اللي اتعملت عشانه. وفي الوقت ده كان الخط نزل من الجبل واستقر في وبور مالطي، ده مكان وخد مقر ليه وعاش فيه مع شقته حميدة اللي قدرت بجمالها تخطف رجل الخط من الجبل، وتقدر تعمل اللي ما قدرتش تعمله مراته رشيدة وقت ما هجرها وطلع الجبل. واتحكى على وبور مالطي انه كان عامل زي القلعة المحصنة، وتبقى مجنون لو فكرت تقرب منه. وهنا قررت الشرطة حاجتين: انها تجتمع مع الاعيان وتقول لهم ان اي حد هيوصل اي اخبار للخط هيتعدم، وتاني حاجة انهم اجتمعوا مع عمدة القرية. وهنا قال لهم العمدة ان حميدة عشيقة الخط هي اللي ممكن توقعه. وقدرت حميدة انها تقنع الخط انه يخطف طفل من اطفال القرية، وعشان كلامها يكون مقنع قالت له ان ابو الولد اللي عاوز يخطفه كان بيضايقها. وبالنسبة للخط، حميدة دي كانت حبيبة القلب، وفعلا الخط راح وخطف الطفل وحسب الخطة المرسومة. فالعمدة هو اللي قام بالمفاوضات مع الخط عشان يكسب ثقته، واتفق معاه انه هيسلم الطفل، وبعدها بيومين هيتقابلوا في مكان معين عشان يسلموا الفدية. ولما جه الميعاد المعين في الريف الأخضر، وكانت فرقة الموت مقسمة نفسها 3 مجاميع بقيادة الملازم محمد سعيد هلال، اللي جمع رجالته وقال لهم كل واحد فيكم يبقى صاحي وميت، بمعنى انه مش عايز يسمع نفس حد فيهم عشان الخط ما يحسش بحاجة، ونفس اللحظة يبقى صاحيين لأي خطوة بتحصل حواليهم. وفعلا وقع الخط في المصيدة ووصل للمكان المطلوب، وأول ما رجله دخلت جوه المنطقة المرسومة كان في 60 بندقية فاتحة نارها عليه لمدة زادت عن 30 ثانية، وكأنهم بينتقموا منه عن كل اللي عمله في السنين اللي فاتت. وبعد كل المغامرات والجرائم ديت انتهت أسطورة محمد محمود منصور الخط، اللي رعب الصعيد لمدة 20 سنة كاملة، وانتهت على ايد عشيقته حميدة اللي سلمته للشرطة على طبق من ذهب. لا ويقول لك وراء كل راجل عظيم امرأة. ويموت الخط ويكمل اسمه، واللي شاله بعده 7 سفاحين ما يقولوش عنه. فمهما كانت قوتك وجبروتك الخير لازم ينتصر على الشر. وديت كانت قصتنا عن خط الصعيد، ومستني منكم تعليقاتكم على القصة. واي حد من حضراتكم عنده اي سؤال عن الحلقة يبعت لي في التعليقات. يا رب القصة تكون عجبتكم واكون قدرت اقدمها بكل تفاصيلها. ويا ريت ما تنسونيش في اللايك والاشتراك الجميل في القناة لو مش مشترك عندي. ولكم مني جزيل الشكر والاحترام، المحارب البرنس. شكرا.